حرق القرآن في السويد، دهس علم العراق في السويد. تعددت أكثر من مرة. أنا مسيحي، أكثر أصدقائي إسلام، كلنا نعرف بالأخير هاي خطة يهودية يردون يأذونا بيها، يسوون طائفة بين مسيح وإسلام ويزيد وكراد وعرب، يردون يسوون بلبلة بيناتنا، وكلنا نعرف منو المصدر عمي. ليش بس أنا رئيس حكومتي العراقية الحاليا اليوم يطلع وينفذ قرارات ويطرد سفراء سويديين ليش بس هو محترق دمه؟ انتوا البقية انتوا مو اسلام. تعال انت ملك الاردن، ملك السعودية عمي، يابا انت امير قطر، وينكم؟ انتوا مو اسلام، مو بيت الله يمكم. هذا مو كلام الله عمي. انا مسيحي ضايج عليكم والله العظيم، وهذا الصليب انا مقهور دينداس كلام الله قدام العالم وجاي يستفزوهم. انتم ما تطلعون تسووا لكم سالفه، انتم مو اسلام. بس واحد يجاوبني لك الله.